بابا. تعال بابا تعال، شلونك؟ الحمد لله. يخلي لي قلبك انا. اخوك ضياء عم يدخن شي؟ ايه بابا. عم يدخن يعني؟ ايه. وين عم بخبي الباكيت؟ والله ما بعرف. هلا بخليك تعرف. وهي احلى الوف لاحلى نور. وين عم بخبي الباكيت؟ فوق السكرتون. فوق السكرتون. طب ابراهيم عم بدرس ولا ما عم بدرس؟ ما عم بدرس، عم بدخن. ايه. ودائما جوال ونوم. جوال ونوم. هو جوم بالحكي؟ قبلين. هي احلى الوف لاحلى زي. شوف ابني، انت صرت زلمه عمرك 23 سنه، وانا انبني ضميري قلت اعاملك شغل شباب، تقعد تحكي لي اللي عم بصير معك، انا ابوك بالاخير بسمعك. والله العظيم اقسم بالله انا شقى عمري كله لك، يعني ما تشوفني عم بعيط عليك وبقتلك وببهدلك، بس والله العظيم انا مشان مصلحتك لك يا ابني. جاي اقعد جنبك، يلا. هاي جيت لجنبك، احكي لي، اعتبرني رفيقك ابراهيم واحكي لي ايش بك يا بابا، ها؟ عم يعني بسمعك. بدون ضرب، بدون شيء، بدون ضرب، بدون أخوية. شيء، اعتبرني رفيقك ما تعتبرني ابوك. أول شيء حتجي لها تقبل منها ضيافة سيكارة على الخفيف. ايه، ها، أخوية تكرم هنا، هلا بنشربها. أنا هلا من هون وراي بدي أدخن، مليت من الدخان بتواليتات. بتواليتات؟ يا بابا السيكارة مقدور عليها، بس الأرجيلة شلون لا فوتها؟ على التواليت؟ يا تواليت. هلا بفهمك شلون بدك تفوتها. والله لا ألعب أبوك على أبو أبوك. يا ابن الكبير، يا ابن عم تضيف دخان، عم تضيفني دخان، عم تضيفني دخان يا ابن الحرام. والله العظيم بدك تشوطني، والله العظيم. لا لا مؤسس ولا ضرب. يا حيوان يا ابن. عمره ما حدا يصدق اهله. ضحكني مع اولاد ضحك. شلون بدي اقول لك اياها؟ يعني انا هي صورتي انا اللي عم تشوفني بالفيديو انا، okay، بس مو انا. انت دائما هيك تضل على الموبايل؟ بقول عم تلعب بالموبايل، تقول لي ما عم بلعب، هي عم تلعب بالموبايل. ايش لقلقت؟ ايش بك لقلقت؟ والله العظيم بدك تضل يا انت يا ابن الكليب، اقسم بالله. وينك؟ انا اذا شوف لك اذا ما بتجيب البكالوريا العن ابوك على ابو اهلك، عم تفهم لا لك؟ لك لك ورصاص، لك بتحب تدرس، بتحب لطيزي ما تدرس. والله العظيم وينك؟ يا ما فارقه معنا، ها؟ بكره عندها تجي تلومك لك. ان شاء الله بجهنم اللي تحرقك، ان درست ولا ما درست. بلعن ابوك اذا ما بتجيب البكالوريا يا ابن الحرام.